جميل البزوني، سامعين بها؟ سامعين مشكلة اسمه جميل بس هو مو جميل، قبيح. ما خلى واحد ما سبه، ما خلى واحد ما سقطه. انا اتعجب بالمرحلة الزمانية الصعبة للاعداء، والله قاعد يحطون لنا فد فتنة، وارجو ان لا تقع. اليوم امريكا تفكر تغتال شخصيات شيعية كبيرة، يفكرون يغتالون واحد في الجمهورية وواحد في العراق من اجل ان يوقعوا فتنة. فبالتالي هاي الايام ما دامنا بعضنا مرتبط بالبعض وبعضنا تعود على الاخر، لا نسمح للبعض يجي يفتح لنا شنو؟ اتون فتنة تحت عنوان اعلاميه، مرجعيه. كل واحد عنده قناعات، نحترم المرجع ونحترم الاعلام، بس التعددية ما ممكن نلغيها ابدا. جميل البزون يوميا متجاوز له على جهة ومسوي لنا تشنجات. اقول اسمك جميل، يا ريت فعلك جميل. يشتم هذا ويشتم ذاك تحت يعني وش العالم انت؟ ومنو مخليك حكم انت؟ وشنو مستواك العلمي؟ هسه اتمنى من عنده اذا عندك علم اصعد على منبر، زملك جامع، ابدا فد استعلاء. المهم.